معانا النهارده بسكوت بدون فرن، حاجه كده جديده وسهله وبسيطه. زي ما انتم شايفين من جوه كده شكله رهيب، حشوه جديده مختلفه معانا النهارده، وكمان مش محتاج اي مجهود ان انت تحطيه في الفرن وتبصي عليه وتطلعيه. عامل كمان زي بسكوت اللي هو المارشميلو، المحشي مارشميلو، بيبقى طري من جوه. هو مش بسكوت ناشف، هو حاجه كده مختلفه وهتعجبكم، انا واثقه يعني ان هي تعجبكم جدا جدا جدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يلا نقول المكونات. معانا 4 من البيض، هنحط عليهم فانيليا، ممكن نحط 2 ظرف فانيليا، او لو عندك فانيليا سايلة عادي تمام تمشي. هنحط معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة، وكمان هنحط عليهم حوالي 3 معالق من السكر البودر. لو ما عندكيش سكر بودر مش مشكلة، ممكن تحطي سكر عادي، هو كده كده هيتضرب معانا بالمضرب. وهنحط معلقتين من الزيت النباتي، نحط زيت ذرة، وكمان هنضربهم بقى بالمضرب كويس جدا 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 كده زي ما انتوا شايفين. هنسيبهم بس لحد لما القوام يتضاعف معايا. لو انت بقى عندك مضرب سلك عادي اللي هو الويسك مش مشكله، ممكن تعمليه بيه. بس هتضطري تحطي بقى سكر بودر، ما ينفعش تستبدليه بسكر خشن، لان بحس ان هو مش بيدوب كويس قوي في المضرب اليدوي. لكن المضرب الكهربي بيدوب السكر كويس جدا. هننزل عليهم بقى ب3 معالق من كاكاو، كوبايه من الدقيق، وظرف من اللي هو البيكنج بودر، او معلقه كبيره منه برضو. هنضربهم كويس جدا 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 بالمضرب الكهرباء لحد ما نوصل للقوام ده. وبعد كده بقى كده عندنا القوام بتاعنا يعتبر خلاص جاهز. انا جبت كيس تلاجة عادي. هنجيب بقى كيس تلاجة كده عادي، عشان لو ما عندكيش كيس حلواني زي مثلا مش متوفر، انا بوريكم الاسهل والمتوفر في البيت. هننزل بيه في الخليط كده، نحط جواه الخليط زي ما انتم شايفين، وناخده بقى نربطه، وكمان نقصه من تحت كده قص خفيفة علشان نعمله كيس حلواني، ونبتدي نتعامل بيه كأنه كيس حلواني عادي. يعني يا جماعة صرفوا نفسكم، مفيش حاجة بتقف في المطبخ، لازم تبتكري ولازم تصرفي نفسك. هنقصه كده ونبتدي نتعامل بيه. بصوا بقى احنا هنعملها بالظبط، هي نفس فكرة البان كيك. هتنزلي على المقلاية كده تعملي دواير، بس صغروا شوية. انا صغرت في المرة اللي بعد كده، صغروا عمان عملت شوية. وعادي اول ما تطلع فقاقيع كده بنقلبها ونطلعها، هي نفس تسوية البان كيك بالظبط، ما اختلفتش عنها في اي حاجة. قد تكون اصلا بان كيك يعني اللي هي يعني المقادير اختلفت، ولكن التسوية والشكل وكل حاجة هي بان كيك. طلعت معايا اهي خلاص، هي فعلا كأنها بان كيك. ومعايا بقى زبدة اللوتس. طبعا لو مش عايزين تحشوا زبدة لوتس ممكن تحشوا اي حاجة، ممكن تحشوا كريم جانتيه، ممكن تحشوا مربى، ممكن تحشوا من صوص الشوكولاتة العادي. الحشو ده بتاعكم، وزي ما انتوا عايزين تحشوها اي حاجة. النتيجة هتكون في الاخر واحدة، ولكن انا عجبني جدا زبدة اللوتس في الحشو، وكانت مدية طعم اكتر من رائع يعني. نكهة حلوة قوي مع الشوكولاتة والعجينة اللي احنا عملناها البسكوت دي. لا بجد كان طعم مختلف تماما. جبت انا بقى بار شوكولاته مطبخ اللي هو الخام بتاع دريم، سيحته على حمام بخار مع مكعب زبده وحوالي 4 معالق من الحليب. وبعد كده غطيت بيه البسكوت بتاعنا كده بعد ما حشيته. غطيته كويس. معلش قد يكون الشكل عشوائي بسبب الاستعجال، لكن يعني لو انتوا تقدروا تظبطوه عن كده ظبطوه. يعني الوقت كان حاكمني شويه. وننزل بيه على طبق على ورق زبده كده، وبعد كده هنسيبه ينشف تماما. لو عايزين تسيبوه بره بينشف كده كده، الشوكولاته بتجمد. لو عايزين تدخلوه التلاجة، بصوا شكله بعد ما خرج من التلاجة 5 دقايق بالظبط في التلاجة، وكان بالشكل ده ما غابتش يعني. كان طعمه اكتر من رائع. يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا ريت تعملوا لي لايك وشير واشتراك في القناه. باي باي.